تنتظر هؤلاء الفتيات الحسناوات اندلاع حرب قد لا تبقي ولا تذر، على خلاف ما كنا يخططن له من بداية هذا العام. وهؤلاء الشباب تغيرت حياتهم وانقلبت رأسا على عقب، فبدلا من أن يذهبوا إلى نفق الحب مع أحبائهم، باتوا مجبرين على حمل الأسلحة في الشوارع، منتظرين بقلق مآلات الحرب التي قد تندلع بين عشية وضحاها، وذلك تزامنا مع تهديدات روسيا المباشرة. لم تكن حياة هؤلاء الناس كما كانت عليه قبل أشهر من الآن، لذلك قررنا في هذا الفيديو أن نأخذكم في رحلة إلى أوكرانيا لنتعرف على هذا الشعب المضياف وعاداته الغريبة وتركيبته الاجتماعية، ونجاوب على سؤال لطالما حير الكثيرين، وهو: لماذا يفتن الناس بجمال النساء الأوكرانيات؟ وإذا ما قرر أحدهم الزواج من أوكرانيا، ما هي الطقوس الغريبة التي تقام في حفل الزفاف هناك؟ يعيش الأوكرانيون في بلد غالبا ما تكون فيه الحياة اليومية غير مستقرة، وقد تعلموا التكيف مع القواعد والقوانين المتغيرة باستمرار، وذلك بسبب تأثيرات الكنيسة الأرثوذكسية الروسية، بالإضافة إلى تاريخ طويل من الفترات الاقتصادية المضطربة والحكومات غير المستقرة. تقع أوكرانيا التي تعد ثاني أكبر دولة في القارة الأوروبية بعد روسيا في شرق أوروبا، عاصمتها كييف، وتقع على نهر دنيبر في شمال وسط أوكرانيا. تتكون الدولة بالكامل تقريبا من سهول مستوية بمتوسط ارتفاع 175 مترا فوق مستوى سطح البحر، وتصنف على أنها بلد زراعي، لذلك فإن المنتجات فيها أرخص بكثير عن ما هو الحال في أوروبا. العملة الوطنية هناك هي الهيرفنيا، وكل دولار يساوي 25 هيرفنيا، ويبلغ عدد سكان هذا البلد حوالي 43 مليون نسمة. اللغة الأوكرانية هي لغة الدولة الرسمية، والتي تعود أصولها إلى اللغة السلافية الشرقية القديمة لدولة كييف روس في العصور الوسطى المبكرة. يشكل الأوكرانيون من أصل سلافي 77% من التركيبة العرقية للمجتمع، وتأتي في المرتبة الثانية العرقية الروسية بنسبة 17%، كما يشكل البلغار والبولنديون والهنغاريون والرومانيون مجموعات الأقليات الرئيسية الأخرى. أما بالنسبة للديانة، فإن ما يقرب من 40% من السكان في أوكرانيا يصفون أنفسهم بأنهم ملحدون، وينتمي 37% إلى واحدة من الطوائف الأرثوذكسية الثلاث الرئيسية الموجودة في البلاد. هناك أيضا عدد كبير ومتزايد من اليهود والبروتستانت والمسلمين. وعلى الرغم من الأعداد الكبيرة التي تصف نفسها بأنها ملحدة، إلا أن الأوكرانيين يؤمنون بالخرافات بشدة. فمثلا إذا فعلت شيئا يعتقدون أنه يمكن أن يسبب ضررا، مثل الجلوس على درجات حجرية، فسوف يخبرك شخص ما بلا شك أنك تخاطر بإلحاق ضرر كبير بنفسك نتيجة أفعالك. وهذا مثال بسيط عن الخرافات المنتشرة هناك، وتوجد العشرات غيرها، فهيا نتعرف على أشهرها. أرض الخرافات. تعود جذور العادات الأوكرانية إلى عدة قرون، لكنها في الوقت نفسه لا تزال تحظى بشعبية كبيرة. ومن أهم الأعياد لديهم هو عيد ماسلينيتسا، يقوم الأوكرانيون بالاحتفال به قبل الصوم الكبير، فيخبزون الفطائر وينظمون المهرجانات، وهو بمثابة الوداع لفصل الشتاء. وهناك ليلة كوبالا، وهي عطلة مرتبطة بفترة الانقلاب الصيفي، يتم الاحتفال بها ليلة 7 من يوليو. ووفقا للأساطير في أوكرانيا، تنمو العديد من النباتات السحرية في الغابة، لذلك يعتقد الأوكرانيون أن من يجد نباتا مزهرا في الغابة سيكون ثريا وسعيدا لبقية حياته. ولعل أغرب عادة يقوم بها الأوكرانيون هي في يوم 19 من يناير من كل عام،
حيث يقفز المسيحيون الأوكرانيون في حفرة جليدية في الليل. يكسر الناس الجليد ويخلقون حفرة على شكل صليب، ثم يغوصون في الماء ل3 مرات، حيث يعتقدون أن الماء البارد له خصائص علاجية، ومن خلال الانغماس في النهر الجليدي يتم علاج كل الخطايا والأمراض. ومن المناسبات الغريبة في أوكرانيا أيضا هو يوم أحد الصفصاف. يحيي الناس في هذا اليوم ذكرى دخول يسوع إلى مدينة القدس في الدول الغربية. يطلق على هذا اليوم أحد الشعانين، ولكن نظرا لعدم وجود نخيل في أوكرانيا استبدله السكان المحليون بغصن الصفصاف. وهناك عادة قديمة تقترح ضرب أفراد العائلة بكومة من الصفصاف، لاعتقادهم أن الصفصاف يشفي جميع الأمراض ويطرد الأرواح الشريرة. كما يعرف الأوكرانيون على أنهم كرماء للغاية وشعب مضياف، ويعتبر من أقصى درجات الوقاحة أن يأكل أمام شخص آخر ولا يقدم له شيئا. إذا دعيت إلى منزل أوكراني لتناول وجبة فمن التهذيب إحضار شيء ما معك، وإذا ما كانت هديتك الزهور فيجب أن تكون بأرقام فردية فقط، لأن الأرقام الزوجية للموتى، ومن الأفضل أن تتجنب الزهور الصفراء. الزفاف الأوكراني. ما لم تكن تعيش في كهف فإنك غالبا سمعت عن النساء الأوكرانيات وجمالهن، والجميع متفق على أن أوكرانيا لديها أفضل الفتيات مظهرا على وجه الأرض، حيث تتمتع المرأة الأوكرانية ببشرة فاتحة، وتمتلك قواما ذا ارتفاع متوسط، وعظام وجنتين عالية، وعيونا فاتحة، ونسبة مثالية بين الورك والخصر. وبسبب اختلال التوازن السكاني في أوكرانيا، فإن المرأة هي التي تبحث عن الرجل، وتبذل الفتيات الأوكرانيات قصارى جهدهن في جميع الأوقات للعثور على شخص لطيف. ولا يمكن أن يكتمل الارتباط ومن ثم الزواج بدون أن يحصل العروسين على بركة الأجداد والوالدين. وخلال الزفاف هناك مجموعة من التقاليد الغريبة التي يتبعها الأوكرانيون. ففي صباح يوم العرس يذهب الرجل إلى منزل أهل زوجته ويدفع فدية لإخراج العروس، وإذا قام الأب بإخراج فتاة أخرى من الغرفة فهذا يعني أن على العريس أن يدفع أكثر. وخلال الحفل يتم ربط أيادي الفتاة والرجل بمنشفة مطرزة، ثم يقود الكاهن الزوجين حول مذبح صغير 3 مرات، وتشير هذه المرحلة إلى أن الزواج هو رحلة لا نهاية لها. ومن أغرب العادات هو قيام وصيفات العروس بخطفها وإخفائها لرؤية ردة فعل العريس ومدى حبه لزوجته. وإذا ما أراد الزوجان القيام برحلة سياحية داخل أوكرانيا فلا يوجد أجمل من نهر دنيبر الذي يعتبر من أهم أنهار أوروبا ورابع أطول نهر فيها. وهناك أيضا البوابة الذهبية التي تم بناؤها لحماية كييف من الغزاة، وتعد اليوم من أهم المعالم السياحية في أوكرانيا. ويعتبر الذهاب إلى نفق الحب في مدينة كليفان غرب أوكرانيا مشوارا رئيسيا للأزواج أو الأحباب هناك، كما يأتي الأزواج من كل أنحاء العالم لزيارته. وهو عبارة عن نفق من الأشجار الخلابة يقع على جزء من خط السكة الحديدية، وتتغير ألوان النفق مع تغير الفصول، فيظهر باللون الأبيض في فصل الشتاء وباللون الأخضر في فصلي الربيع والصيف، ويتحول إلى اللون الأحمر والأصفر في فصل الخريف. فهل ترغب بزيارة قصيرة إلى نفق الحب وغيره من الأماكن الأوكرانية في حال عادت المياه إلى مجاريها وانتهت التوترات العسكرية هناك؟ وللمزيد حول عادات الشعوب وتقاليدهم الغريبة شاهد وثائقي كوريا الشمالية والجنوبية من هنا.